Je pense que l'équipe de Tunisie a fait une très belle performance. أظن أن المنتخب التونسي قام بمردود طيب اليوم، خاصة مع قوة الإرسال وأيضا على المستوى الهجومي، حيث قاموا بتسجيل عديد النقاط باعتماد ال bloc. وقد لعبت تونس بطريقة قوية اليوم وتستحق الفوز. Trop de fautes. Tunisie a joué très très agressif. هذوما مباريات تجريبيه. احنا الربح والخسارة ماهوش هام بالنسبة لنا احنا، لانك تشوف احنا قاعدين نحاولوا باش نجربوا تقريبا كل اللاعبين حتى نقفوا على 12 لاعب اللي باش يمشيوا للدوري العالمي ان شاء الله. فهم زاد فريق هايل، ربما اليوم عملوا عمدا انه يرتاحوا المباراة غدوه، ولكن بالنسبة لنا احنا ما يهمناش احنا مباراة غدوه، مباراة بعد غدوه. المهم انه اللاعبين نتاعنا يأديوا الشيء اللي مطلوب منهم. صحيح، مباراة باهية، لعبنا مليح اليوم، ال joueurs كل لعبوا مليح appliqués. تحضير باهي نجم نقولوا الدوري العالمي اللي باش ينطلق تو، مازالوا جمعة ولا أكثر شوية، donc باهي باش نلعبوا ماتشات كيما ذوما. ان شاء الله معنا نلقاو الفرص باش نلعبوا مع منافسين في حجم هذايا وفي حجم اقوى، باش نزيدوا نطلعوا اكثر بال niveau نتاعنا، وان شاء الله نلقاو ال forme نتاعنا في ال championnat d'Afrique. نحاول نلعبوا اكثر ماتشات باش تبقى l'équipe compétitive، باش au moins كي نمشيو غادي كي نجموا نلعبوا على مستوانا. كاو هذا هو ال but نتاع الماتشات هذوما. Évidemment 4-0 comme vous l'avez dit. المنتخب التونسي يستحق الانتصار اليوم، ونرجو أن نقدم مردود أفضل في قادم المباريات. J'espère qu'ils peuvent continuer comme ça.